السلام عليكم، هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ لا تنسون اللايك والاشتراك. طبعا بدينا وياكم مقطع جديد، خلينا نشوف هذا الشيبس شو يطلع بيه ما يطلع. طبعا هذا الشيء اكيد من هالشام ضربنا بوري على اساس كله فلوس، يا اللي يفتح يطلع له 1000 10,000. مقدمات الشيبس طبعا والله بالقواد ماكو ولا. طبعا ادري بيها راح انضرب بوري. طبعا الحمد لله والشكر، الحمد لله. ندري حظ ماكو، هو الحظ فقر من الله سوى الدنيا، بس الحمد لله الحمد لله باقين نفتح ونشوف وين نصل. طبعا بكل درجة باقين. الله الله الله، يا سبحان الله. وأخيرا وأخيرا ربع من حلال طيب، وأخيرا وأخيرا هذا الربع بعد ما أجيب ناس وودي ناس تطلع هذا الربع. بحظه بالمحل يقول طبعا طلع ورقة ذاك اليوم، بحظه ما أدري بعد والله، يضحك علينا يكذب علينا ما أدري. طبعا يقول ذيك النوبة لقيت الثلاجة. الله الله الله، النوب هذا الآخر الله. لوات هو ربع، ايش لاقي مليون، هذا بالخمة مليون هو ربع. أدري النوبة تكت لك الشبس حامض شي خلصوا ربع الحلو ما شاء الله. هاي القراصات اسكت وخليها قراصات بلا منازع، صار 19 قراصات تلقي، راح افتح محل مال قراصات. باقين وياكم باقين، ادري بس ارد افتهم، بس ارد افتهم. يا الهي شو وقت يطلعن فلوس الشيبس؟ فلوس الشيبس شو وقت يطلعن؟ مفطرين قلبي فطر، شو وقت يطلعن؟ لو بس افتهم شو وقت يطلعن انا بخير لعيوني. ادري طلع لي قلم، هو انا حتى مدرسة مبطل، اي ادري شو اسوي بالقلم رحمة لوالديكم. خطية ذاك العديدة ورخلة له كيس، طبعا لو تموت ما خلوك ولا كيس، لو هسه عين تنقص كامل ولا كيس تشوف. يا الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. واخيرا طلعت نقلة، واخيرا شكليته مدري نقلة مدري شنو، حامض حلو على قولته القبل. راحت. زعم يقول اشياء لا تتوقعها بس تطلع لك، هاي الجيلاتين مدري شنو مدري طين اصطناعي، الخاطر الله هذا ايش ياكله، اشياء مستحيل تتوقعها بتشبس. طبعا هذا كله من ورا صدام، يحط 10,000 من جوا ويصيح هاي طلعت هاي طلعت، يخلى المنطقة كلها تشتري. بعد وبعد افتح واربح وشوف حظك المسخن. طبعا اكثر شباب العراقيين ما عندهم حظ، يا سبحان الله، واولهم اني، لا حظ لا شي، كل شي ماكو. هي الدنيا هيج، هي الدنيا ما تقبل غلط اخوي المسلم، هي الدنيا ما تقبل غلط. لحد الان ما طالعات فلوس الشبس، نص فلوس الشبس ما طالعات، ربع فلوس الشبس ما طالعات. هسه يطلعن بعد شوي، يطلعن وما يطلعن وراح يخلص الشيس. بعدنا وياكم مستمرين وبكل قوة ان شاء الله. بعدنا ما ضل شي على نهاية المقطع، ما ضل شي على نهاية الشبس همين. طبعا شي اكيد الله ماكو هيج شبس، ماكو هيج هدايا full action، هدايا كلها درجة يك من الدرجة الأولى. طبعا نفتح هذا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وأخيرا وأخيرا ربع الثالث بعد عناء طويل. إلى هنا وينتهي الفيديو وياكم. لا تنسون دعمنا باللايك والاشتراك لنستمر. أهلا وسهلا وعلى راسي، في أمان الله، حياك.